السلام عليكم. اليوم غناخدو ان اكزامان ريجيونال. ديك المره خدينا ديال الاوزا، هاد المره غناخدو ديال الاي اي باسكو طلبوني الناس ديال الاي اي في الموديول ديال السيركوي الكتريك. غنشوفو معاهم ليكزامان ريجيونال ديال كازا بيان سور اللي داز العام اللي فات. كانت فيه ليكزارسيس الاول سو فورم لا ريبريزونطاسيون ديال طونسيون الترناتيف. كيسيون ولا ليكزارسيس الثاني لا تيوريم دو تيفنا، دونك تكون تيفنا ولا سوبربوزيسيون فيها ار تيفنا او تيفنا. وليكزارسيس الثالث والرابع سو فورم دي فيلتر، دونك دي فيلتر باسيف، باس بوند و باس هوب باس با. هما تيتحطو في البروغرام. هادي لا فاريونت 1. لا فاريونت 2 حتى هي كانت ميم شوز، يعني تيكونوا ميم ديفيكولتي في لا فاريونت 1 و 2. حتى هي كان فيها le premier exercice de représentation ديال une tension alternative مرسوم ديجا تحسب منه تلقى منه لي كارactéristiques ديال لا tension. دوزيام exercice تا هو théorème de تيفنا، سوف زيدي الكوندونساتور باش تحسب غي طو، من بعد تلقى ار تيفنا او تيفنا بحال البارتي الاولى بحال فاريونت 1. و ليكزارسيس 3 و 4 بيان سور دي فيلتر، ان سيركوي ار سي باراليل و ان سيركوي ار ال سي باراليل في لا ريزونانس، تحسب بوند باسونت ولي فريكونس دو ريزونانس، يعني دي فيلتر باسيف. غنديرو كوريكسيون ديال لا فاريونت 1 وانتوما عليكم تخدموا لا فاريونت 2 باش تبريباريو ليكزامان فهاد البداية ديال شهر واحد. اون طونسيون الترناتيف هي 40 فولت سينوس 6.283 و 3 تي. اصلا لا طونسيون الترناتيف تكتب سو فورم او افيكاس راسين 2 سينوس اوميغا تي. اوتوماتيكمون او ماكس راه هي ديك لا فالور ديال 40 فولت، يعني هي لا فالور ماكس. بغيتي تلقى افيكاس خاصك تقسم على جذر جوج باش تلقى الافيكاس. بغيتي تلقى ماكس راه هي ديجا مكتوبه 40 فولت، هي لا فالور ماكس، تسمى لا فالور كريت. لا فريكونس ولا بيريود، دونك اوميغا عندنا هي هاد لا فالور هادي. اوميغا ديجا تساوي 2 بي اف ولا تساوي 2 بي على تي. منا غنلقى لا بيريود وغنلقى لا فريكونس. لا فريكونس تتساوي هي ديك لا فالور ديال 6.283 في 10 أس 3 مقسومة على 2 بي، وغنلقى لا فريكونس تتساوي هي 1000 هرتز. ومنا غنلقى لا بيريود تي اللي هي 1 على اف، غنلقى هي 1 ميلي سكوند. لا ريبريزونطاسيون ديال لا طونسيون، دونك بويسكو عندي اون فالور ماكس ديال 40 فولت، غناخد لا فالور ماكس 40 و لا فالور مين هي ناقص 40، ونتراسي اون طونسيون الترناتيف سينوسويدال dans lequel la période est égale 1 milliseconde، يعني période دونك النص ديالو هي 0.5، ونحسب ندير alternance بوزيتيف 0.5 و alternance نيجاتيف 0.5 الاخر، ويعطيني اون طونسيون الترناتيف. ميم شوز بالنسبه للالترنانس بوزيتيف الاخرى الى الالترنانس نيجاتيف. دونك il faut respecter la valeur max و la période، هادو هما اللي مهمين في الرسم. نشوفو الدوزيام اكزرسيس، دونك تيوريم دو تيفنا. تيوريم دو تيفنا اللي مطلوب هنايا هو تلقى موديل ايكيفالون دو تيفنا، يعني غتلقى او تيفنا و ار تيفنا. هادو سي تري سامبل. théorème de Diffna باش نابليكيها il faut débrancher la charge entre A et B، donc غنحيدو A. Après on va chercher R thévenin et E thévenin. Pour calculer R thévenin, donc il faut court-circuiter les générateurs de tension. غتولي عندي R1 مع R3 en série، l'équivalent ديالهم يكون en parallèle مع R2 و l'équivalent ديالهم parallèle مع R4، وكلشي il est en série مع R5. دونك ريزيستونس ايكيفالونس تعطيني هي 1.65 كيلو اوم، ريزيستونس دو تيفنا. يبقى ليا او تيفنا، دونك نرجع الجينيراتور بلاصتو ونحسب لا طونسيون اونتر ا اي بي. دونك نردو الجينيراتور،
لا طونسيون اونتر اي بي. دونك لا ريزيستونس ار 5 الكورون اللي داخل تما تساوي زيرو حيت السيركوي اوفير دونك ما فيهاش طونسيون. الوغ يو اب بي هو لا طونسيون ديال ار 4. الوغ ار 4 يعني اون باراليل مع ار 2 دونك نجمعهم بجوجهم ونديرو ديفيزور دو طونسيون. دونك ار جوج اون باراليل مع ار 4 مجموع ديالهم في ديفيزور طونسيون يعني غنضربهم في لا طونسيون او اس نقسمو على لا سوم دو ريزيستونس هذاك ار 2 باراليل مع ار 4 ونزيدو عليهم ار 1 و ار 3 ار 1 زائد ار 3 وغنلقى لا طونسيون دو تيفنا ايكال دونك في الكالكوليتريس غنلقى شي تقريبا شي 2.5. نقدرو نعوضو بالقيمة ديال كل وحدة. دونك 0.8 اللي هو لا ريزيستونس ايكيفالونت بلس 3 بلس 1 دونك غتلقى هي 2.5 فولت. دونك هادشي اللي مطلوب في لا كيسيون لا فالور ديال ار تيفنا و لا فالور ديال او تيفنا. ميم شوز بالنسبة للفاريون الثانية هي ار تيفنا هي اللي غتضربها في كوندونساتور باش تلقى طو و او تيفنا هي لا فالور ماكس اللي باغينهم. اكزرسيس 3 قالك في لي دوني ديجا عندنا فريكونس دو ريزونانس هي 100 كيلو هرتز فاكتور دو كاليتي عاطين 20 و ريزيستونس هي 150 اوم. الوغ ان فيلتر باس بوند الرسمون ديجا تا هو مطلوب ديسيني الشيما. الوغ ار ال سي افيك لا سورتي كاينه في لا ريزيستونس ار la tension de sortie Vs, la V0, En هي la tension d'entrée. Alors, عندنا Qs est égal XL على R, ونخرجو XL. Alors, XL تتساوي R fois QS, عطيني هي 15 20 فوا 150 عطيني 3000. Alors, تعطينا XL هي L أوميغا وغنلقى L هي XL على أوميغا اللي هي 2 PF وغنلقى هي 4.77 هنري. دونك لقينا لا فالور دو لا بوبين لقاتنا لا فالور دو كوندونساتور. ديجا عندنا اون كا دو ريزونانس عندنا XL تتساوي XC وغنلقاو لا فالور ديال C. دونك 2 PF L تساوي 2 PF C. الوغ FR تتساوي هي 1 على 2 بي الراسين ديال ال سي. نخرجو من سي اللي هي 1 على 2 بي اف او كاري فوا ال. دونك عطيني لابليكاسيون نيميريك هي 0.53 ميكرو فاراد. دونك هذا هو ليكزارسيس 3 تا هو سي تري سامبل. قالنا لا ديرنيير اكزرسيس عندنا لا فريكونس دو كوبور لا فريكونس تساوي 1 على 2 بي ار سي. دونك كنعوضو القيم ديالها غتجي 530.51 هرتز. دوزيام كيسيون لي بارامتر ديال الفلتر في لا فريكونس اف على 10 و 10 اف سي. دونك نحسبو حتى اف ار حتى هي نزيدوها باش يكونوا عندي 3 بوين باش نرسمو لو دياغرام دو بود. الوغ لي بارامتر اللي غنحسبو هما اكس سي و زد توتال وغنحسبو لا طونسيون د سورتي يو زيرو وغنحسبو لو غان افي ونحسبو لو غان بالديسيبر و تيتا و ديفازاج. لو غنعوض ديريكتومون بلي زابليكاسيون نيميريك اللي خارجين و ابخي تفيريفيو. دونك 3 كيلو 0.3 كيلو و 300 كيلو. دونك بيان سور خصكم تعاودو هاد لابليكاسيون نيميريك حيت ما حسبتش انا بلي كالكوليتريس. دونك حسبت غير بالتليفون و بارفو ما فيش داك 10 أس ناقص 6 وهادو دونك ماشي متلقاش لي فالور مزيان مقادين.
دونك تحاولوا تفيريفيو هاد الارقام باش نتراسيو كوريكتومون دياغرام دو بود. الوغ اي زيرو هي 14.15 فولت، هنايا شي 0.2 فولت، وهنا 20 فولت. بالنسبة ل في 0.707 على فريكونس دو كوبور، و1 و0.01. دياغرام دو بود موان 3 موان 20 و 0، ولا في ديفازاج بلس 45 دوغري بلس 5.71 دوغري و 84.68 دوغري 28. Alors le traçage, troisième question, tracer le diagramme de Bode. On a de filtre, donc le filtre déjà là c'est un filtre passe-haut. Le diagramme a représenté le gamme décibel en fonction de la fréquence. On a les points FR qui est 3, moins 3, ou FR là 10 qui est moins 20, ou DFR qui est 0. On va tracer la courbe. وميم شوز بالنسبة للديفازاج هو غتراسيه، وناتيغ د فيلتر بيان سور هو قلنا فيلتر باسو.